السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. أحسن الكلام، أحسن يا شيخ. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما الذين
وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ولكن رسول اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم هو الذي وكان للمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى والضحى الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ربك وما قلى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله